وربي معنا وفإن نصركم الله فلا غالب لكم. الصامت على الحق شيطان أخرس، ولا خير في أمة كثرت أعيادها. أنا والله ما نسكتو على حقنا ولو بالموت، وأنا والله تنشنق راسي في هذا البوطو هذا، أنا مضحي براسي ميت ميت، والله تنشنق راسي، والله تنجاهد براسي، والله تنضحي براسي على الحقرة، نضحي براسي على الحقرة، باغي حقي ككوني مواطن مغربي، والله ينصر السلطان ويهد الوطن، وعاش محمد السادس. اش نقول لك اخويا، انا ما عندي الثقه في حتى شي مخلوق، عندي الثقه في الله، وعندي في الثقه في الوالد ديالي. شكون هو العب ديالي انايا؟ ها هو العب ديالي، العب ديالي هو هذا الانسان، الله ينصره والله يحفظه والله يشافيه لنا والله يطول العمر ديالو لينا. انا كون كان العمر كي ديالي كيتعطى والله تنعطيه لبا، بالله هذا هو با، نعطيه العمر ديالي نهديه ليه، نهدي عمري نهدي ليه لهذا السيد هذا. انا بغيتهم ينصفونا، احنا مع التحصيله في 2014 والتحصيله في 2016، وحنا من الاوائل اللي شتوات علينا وشتمش علينا، ومن الاوائل اللي تنبيعوا ونشريوا في هذا الشارع، وحنا هما من ضمن الناس اللي الحبل الوريد ديال هذا المشروع. دور اخويا وشوف المشروع بشحال من المترو بيننا وبينه، قالوا لنا غادي نحصيوكم، مازال ما كاين لا مشروع، ما كاين لا بنيه ديال المشروع، ما كاين لا تيتر ديال المشروع، ما كاين والو. قالوا لنا غادي نحصيوكم، من غادي يجي نعوضوكم، غادي ندخلوكم للسوق النموذجي اللي بناه سيدنا، غادي يبني لكم سيدنا نصره الله وعياده وسدد خطاه. منين تبنى المشروع دخلوا اللي بغاو وخرجوا اللي بغاو، وبقاو عندنا باليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا. قبيله ترى جاو لينا اخويا قطعوا لنا اللافتات ديالنا اللي معلقينهم. علاش يقطعوا لنا اللافتات؟ حنا دايرين مظاهره سلميه، حنا كنطالبوا بالحقوق ديالنا كنا مواطنين مغربيين، كنحملوا رايه وحده وكنحملوا نطاق واحد وكنحملوا دستور واحد، والله ينصر السلطان ويهد الوطن. كنطلب من صاحب جلاله الملك نصره الله وعياده وسدد خطاه يدير شي ناس اقرب ليه اللي عندهم المصداقيه والنزاهه وتيبغيو بلادهم وتيبغيو الوطن ديالهم وعندهم سوا سوا كيف هذا كيف هذا، يحصيو ويعاودوا احصاء واحد اخر. والا ما لقاوناش حنا محصيين وحنا من العوائل ديال الناس اللي خاصنا نكونوا المستفيدين في هذا المشروع هذا، انا تنقول لهم يعطيوني جوج ديال المؤبدات واعدام. الا كنا حنا كاذبين يزوني يديوني يعطيوني جوج ديال المؤبدات واعدام. حنا طالبين غير حقنا اخويا، حنا تقهرنا سعادة الملك بغى ينصفنا، فهمتيني اخويا بغى ينصفنا، ما باغيش لنا التشرد، باغي يكون منا ناس اوطور زوينين. هاد الناس ما بغاولناش نكونوا اوطور زوينه، هاد الناس بغاونا ديما نكونوا مهمشين، بغاونا ديما نكونوا ما كنساويو حتى شي حاجه. حنا تنبغيو مالكنا وتنبغيو بلادنا وبغينا ندمجو، عطيونا حقوقنا، حشوم عليهم اي بوعار. انا اليوم دنيا وغدا اخره، انا ما غاديش نخلدو في هاد الدنيا، حنا راه غير ضياف. هادي ما غير ما ديتي ما عملتي وما درتي في هاد البلاد هادي وما درتي في الارض، راه اليوم احنا في الدنيا وغدا في الاخره، ولا ضيعونا في الدنيا انا ما غاديش نضيعو في الاخره. وجدنا الثقه الكامله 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 في بانا، ابانا هذا هو بانا، عندنا فيه الثقه الكامله.